دائما بسم الله وعلى بركة الله. هذا فيديو جديد بعد طول غياب مدة 4 شهور وحاجة. راني في ال5 شهور ما درتش فيديو، هذا لظروف خاصة. اليوم راني رجعت لكم فيديو جديد وعرضة من أخت مغربية ختمت وليدها. ألف ألف مبروك، إن شاء الله يا ربي يكون من عباد الله الصالحين. عجبنا الجو رائع، رانا كنا أخوات مغربيات جزائريات وتونسيات، والحمد لله كانت أجواء رائعة. صراحةً الأخت هذه اللي دارت لنا العراض راهي من أطيب الناس، حتى هذه اللي راكم تشوفوا فيها اللي حطت لنا الخبز راهي نعمة الناس، وذات قلب رائع، طيبة بزاف، كل الناس لهنا يحبوها. كما قلت لكم كانت عراضة رائعة، تلمينا مع بعضنا الكل، وكانت أجواء جد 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 جميلة، لأن عندنا مدة طويلة ما تلميناش. راهي مدة 5 شهور ولا 6 شهور ما كانتش ملمة. صراحةً فرحت بزاف. آه، لأن إحنا في الغربة راه كل وحدة حاكمة دارها وليداتها، كي نتلموا مع بعضنا هاك راح نبدلوا الجو تاعنا، راح نكونوا شوية حيويين. كما قلت لكم الإنسان راهو لما يتلم مع الأحباب راهو يخرج واش في قلبه، المعاملة الطيبة نتاعهم. هذا هو الأكل اللي درت لنا. راهي دارت هذا طاجين الزيتون كما مرات اللي من قبل في فيديو خلاف، كما درت لكم الطاجين الزيتون تاعي قلت لكم راهو مختلف. طاجين الزيتون تاع الجزائر وتاع المغرب راهو اختلاف كبير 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 بزاف، لا علاقة بالطاجين الزيتون نتاعنا. كما راكم تشوفوا راهم هما يديروه بالدجاج وحبيبات زيتون، مش كما حنا نديرو اللحم ودجاج وكفتة، والكثار نديرو زيتون. هما الزيتون يحطوا حاجة قليلة معها حتى الكبدة، حنا الكبدة ما نديروهاش في الزيتون كما راكم تشوفوا، لكن راهو ذوق رائع. هذه سلطة خفيفة كما راكي الأخت الكريمة راكي تشوفي. سلطة خضراء، طماطم، عظام وزيتون. طاجين الزيتون راه تاعهم جا تاني، هاي راهو ذوق آخر كما قلت لكم، لا علاقة بطاجين الزيتون الجزائري. كانت أجواء رائعة، كما قلت لكم حكينا، عقبنا وقت هايل مع بعضنا، كان عندنا مدة طويلة ما شفناش بعضنا. أنا واحدة من هاد العباد اللي كانوا لهنا، هادو حباباتي، راني مدة 5 شهور ما شفتهمش ولا ممكن أكتر. كانت أول لمة ليا معاهم هما، وعندي بزاف كما قلت لكم ما شفتهمش. حكينا، رانا فرغنا شوية كما يقولوا الشحنة اللي كانت في قلوبنا، لأن كما قلت لكم الغربة راهي تبدل عقلية الإنسان، تولي كل واحد وطبايعه، ما نكونوش مرتاحين بزاف. الأكل كما راكم تشوفوا راهو هايل، خلصنا نصو، راهو روعة، جا قمة، يعطيها الصحة. حتى بإذن الله راني نجيب الوصفة نتاعو كما بالطريقة، نديرو بالطريقة المغربية بإذن الله. وهذه راهي كما نقولوا حنا، هي الفرميسال، مش عارفه هما كيف يسميوها، قالت لي على الاسم لكن لا غالب نسيتو. راهي دارتو بالزبده والسكر وهذا الزبيب وقرفه والسكر الرطب، اللي حاب يزيد الحلاوه راهو كيما حنا نديرو المسفوف الجزائري، كيما نديرو المسفوف. هذه طريقه تاع الفرميسال اللي هي الدويده، حنا في قسنطينه نقولوا لها، راهي بنفس الطريقه تتفور. عاودوها بالماء والزبده، من بعد يديروا لها الزبده والسكر، راهي ثاني خفيفه، جات هايله. هذه أطباق مغربية رائعة بكل صراحة، بنينة خفيفة، كما هذه جات خفيفة بزاف. دايما حنا نقولوا كل عادة، كل بلاد وعندها عاداتها وتقاليدها وطيابها، دار عن دار تفرق، ما ناش نطيبوا كل كيف كيف. هذه بنت حبيبتي، ربي يحفظها إن شاء الله وينجحها. من بعد ما خلصنا الغداء تاعنا، هذه الفواكه اللي حطيتها لنا، راني نحط لكم واش دارت لنا الأخت المغربية في ضيافتها لينا.
جزاها الله كل خير، راهي ما شاء الله إنسانة تاع ضياف، تاع كرم، طيبة طيبة بالبزاف. أسماء اسم على مسمى، راهي إنسانة ما عندي ما نقول فيها بكل صراحة، قمة في الأخلاق. كل الناس اللي هنا تحبها، ما كانش اللي ما يحبهاش. هاد اللي هنا الحلويات داروا لنا تاي، احنا في قسنطينة، ما نقولش في الجزائر، لأن الجزائر راهي 59 ولاية. عفوا 58 ولاية، كل ولاية راهي تختلف في عاداتها وتقاليدها على الولاية الأخرى. فما بالك في المغرب. احنا نهضر لك على قسنطينة. احنا الأولوية نحطوا القهوة، عندنا قهوة هي الصح، رغم أن عدنا نضيفوا التاي، لكن الأولوية للقهوة، رغم أنهم في ولايات الأخرين يديروا التاي. هذه الحلويات اللي حطت لنا مع التاي. ولا هنا أخت مغربية قالت لي لازم انتي اللي تصبي التاي باش نحضروا عندك في أقرب حال إن شاء الله، في أقرب وقت، الفرح من الأفراح إن شاء الله. قالت لي وإلا امتنعتي رانا ما نجيوكش. ما لا فضلت قلت لها يا حبيبتي أنا في الانتظار، الحباب وماذا بيا الحباب يجيو عندي في أي وقت، ماشي بالمناسبة. صبيت التاي، لكن في نفس الشيء قالت لي لا لا، احنا التاي ما نصبوش هكذا، رانا ما نعمروش الكاس، احنا في عاداتنا الكاس لازم يتعمر. قالت لي لازم تحطي نص الكاس. قالت لي هذه هي الطريقة تاعنا، قالت لي نحطوا اللوط ونطلعوا التاي الفوق، لكن نص ونهبطوا. هذه هي عادات المغاربة. ما نقولش المغاربة كل كما دايما نقولوا، حتى المغرب راهي عندها ولاياتها، وعندها في كل ولاية عن ولاية راهي كما يقولوا تفرق، راهم تاني نفس الشيء ماشي كيف كيف. حتى في تونس راهم ماشي نفس العادات وماشي نفس التقاليد. لهذا ما نحكموش على ولاية بالبلد. كما راكم تشوفوا رانا احباب ملمومين كامل. الحمد لله يا ربي، دايما ان شاء الله نتلاقاو في الافراح باذن الله. ان شاء الله نزيدو نتلاقاو في فيديو خلاف بربي، ان شاء الله راح تكون باذن الله المره هذه راح تكون الطبخ نتاعي. نرجع بشويه راح نرجع لفيديوهاتي، لاني بعدت بزاف كما قلت لكم لظروف خاصه. باذن الله راح نرجع وندير لكم فيديوهات جدد، ونتمنى ان شاء الله يكونوا يعجبوكم. هذه هي الفايدة تاعي، ونتمنى انكم تستفادوا من الفيديوهات تاعي. ولا هنا في الملمات راني نحب دايما نوضح بلي رانا مسلمين، رانا دايما مع بعضنا في الخير ان شاء الله دايما في الخير، ما نتلموش في حاجه اللي ماهيش مليحه، دايما رانا مع بعضنا مهما كان. رانا هنا في الغربه رانا كل خاوه، والحمد لله. اللي يفرح نفرحوا معاه، واللي يحزننا قلوبنا معاه، ما نقولوش دايما غير الفرح، حتى الاشياء السيئه راهي تصرالنا، وقلوبنا مع الأحباب إن شاء الله دايما نتلموا على الفرح. هذا وش نطلب من ربي، عقبنا جو رائع، والحمد لله يا ربي. وربي يفرحها بوليدها، ربي يصلح لها فيه إن شاء الله. هذه حلويات مغربية.
نتمنى انه الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو خلاف، نخليكم تشوفوا الحلويات المغربية اللذيذة الرائعة. الف تحية وسلام، والى اللقاء في فيديو خلاف ان شاء الله. ونشكر كل الناس الوفية اللي ما زالت تتفرج في قناتي. سلام.